هادشي علاش نقول لكم عمركم ما تزيروا الحاجة اكثر من القانون ديالها. شوفوا هاد الزيت بعدا كيفاش دايرة. الزيت كيما كتبان راه كحلة، فيها الحرشيه بزاف، حرشه بزاف كاع. ومن بعد ما نديرو ال vidange غادي نحاولوا نصلحوا له هاد الغطايه هادي. نوريكم واحد الطريقة ساهله وفي نفس الوقت ناضيه، ما دير لا colle لا والو. ال colle مع المدة كطير، ال colle مع المدة تطير. غنوريك طريقه ساهله. غتجيب جوج بيوسه صغار وتقب تقبه هنايا وتقبه من لهيه باش يسلك سخون، تسخنو في النار وتقب تقبه هنايا وتشدو بالبيوسه. انا نوريك كيفاش غدير. الاغلبية ديال الدراري كتفورا لهم هادي، ولكن كل شكون اللي كيجي على التفوره في ديك الجهة تزير، كتزير بالجهد، كتزيرها مزيان، كتكوانسا، كتبغي تحلها، كدور ديك الخوا، كتفرع على ديك السنينه الفوق اللي كتكون لداخل من الداخل. اوريكم ان شاء الله واحد الطريقة كيفاش غتقادها، عمرها ما تفورا، عمرها ما تحيد. كاين اللي كيدير لها ال colle، ال colle ما خداماش، كتشد شي سلك كتسخن داك، كتسخنو مزيان في النار، كطراسي دوك البيصات، تقبل تما بشي سلك تسخنو مزيان في النار، ومن بعد كتشد ال vis وكتركبو في هاد البلاصة هادي بنفس الطريقة. ومن الجهة الاخرى عاوتاني كتجيب فيسه اخرى عاوتاني كتركبو هنايا وكطاشي مزيان، كتفيكسي مزيان، كتزيرهم بالطرنوفيس ميريكان، ما عمرها تعاود تحيد. الطريقة هادي ساهله وخدامه وفعاله، جربها ورجع لي الخبر، عمرها ما طير لك هذيك البوشونه. باش كتبغي تحل تعاود دير ال vidange كتحل دغيا، ما كتحتاجش كاع شي جهد ولا شي حاجة. طريقه خدامه 100%، ما عمرها هاد الغطايه طير. من الاحسن كتبقى كتكون عاطيه الديكور، ولكن شكون اللي كيجي عليها باش غتفورا كتكون ديك السنة من الداخل. دابا شكون اللي كيجي على التفوره؟ اللي كيزير، كيبدا يزير. دابا اش كيبغي يدير ال vidange كيبدا يزير مزيان. تزير شحال من مرة قلت لكم ما تزيرش اكثر من القانون، الزيار راه غير بالقياس. اي حاجة، يا filetage يا clou يا boulon، اي حاجة تزير فات القانون ديالها راه كتفورا. واحد الحاجة زيرتيها وقفات صافي حبس، تفورسي عليها تزير راه بلا عبار، تفورسي عليها تفورا على القياس. انت كما شتي دابا دير الزيج ديالك عمرها ما تحيد. نهار تبغي تعاود دير ال vidange كدور كتقلع. كاين اللي كيدير ال colle، ال colle ما خداماش، ولا كتوسخ، ال colle كتجلخ ما كتبغيش تحيد. من الاحسن هاد الطريقة ساهله، ما كتحتاج شي وقت ولا شي مجهود ولا شي حاجة، بسيطة اي واحد يمكن ليه يديرها. وكتعطي حتى الديكور مع الفيوسا جايين inox، نفس ال couleur ديال البوشونه كتجي مزيانه. هانتوما كما شفتوا دابا كتجي بهذا الشكل هذا مزيان، عمرها ما طير. نصيحة، اي حاجة ضاعت لك في الموتور ولا طارت لك من الموتور حاول تركبها في اسرع وقت ممكن. عمرك ما تهمل الموتور ديالك تقول طارت هذه من بعد من بعد، الموتور كيتساس ديما. الموتور باش تخسر لك شي حاجة ولا طير شي حاجة خاصك تركبها له ديما، تدور به عنا به باش ما عمرك تبقى en panne. ديما تهلا في الموتور كيتهلا فيك. كما كتشوفوا دابا نرجعوا لبلاصتها ونركبوها. ها هي هادي كما كتبان لكم عاطيه الديكور وما تحيد ما والو، والزيار غير بالقياس. والسلام عليكم، تهلاو لي فراسكم.